أهلا بيكم مع فيلم جديد. بنشوف في بداية الفيلم حارس أمن وكان خايف جدا وبيهرب من خلال فتحات التهوية من شيء مجهول كان بيطارده. بعد كده بنشوف من خلال مجموعة من الشاشات اللي مرتبطة بكاميرات المراقبة واللي كانت بتعرض صور لأماكن مختلفة من مطعم بيتزا معروف باسم فريدي فازبير، وبيظهر عدد من الأطفال مع أسرهم في الوقت اللي بيوصل فيه الشيء المجهول للحارس عشان يمسكه، وبعدها بيفقد وعيه. ولما بيفوق بيكتشف انه مربوط في كرسي وكان فيه قناع يشبه الدب مكون من مجموعة من التروس وأجزاء ميكانيكية بتتحرك جواه عشان يقرب من الحارس ببطء، اللي بنشوف انه كان بيصرخ من شدة الفزع. بعد كده بنشوف مايك اللي كان حارس أمن في مركز تجاري وكان في انتظار وجبته لما بيلاحظ فجأة ان في شخص بيحاول انه يخطف ولد، وبيروح عشان يطارده وبيتمكن من هزيمته وبيضربه أكتر من مرة. لكن بعد كده بيكتشف انه ارتكب غلطة كبيرة، وده لان الشخص ده يبقى ابو الولد، وبتكون النتيجة ان بيتم طرده من وظيفته. بعدها بيروح لمكتب التوظيف وبيقابل المسؤول اللي بيعرض عليه العمل في الفترة المسائية كحارس امن في مطعم فريدي واللي تم قفله من فترة التمانينات. وبنعرف ان صاحب المكان كان بيرفض بيعه وانه محتاج لحارس امن واحد عشان يقوم بحراسته في الفترة الليلية، وبيقوله المسؤول انه هيحب الوظيفة لانه مش هيضطر انه يتعامل مع اشخاص غريبة، وبيقوله مايك انه ما يقدرش يشتغل بالليل، وبعدها بيمشي. ولما بيرجع لشقته بيكتشف وجود تنبيه على الباب كان بيطلب منه مغادرة الشقة وتسليمها. ولما بيدخل للشقة بيسلم على ماكس جاليسة الأطفال اللي بتعتني بأخته آبي واللي بنشوفها وكانت بترسم حاجة بألوانها. وبنعرف إن مايك هو الشخص الوحيد اللي فاضل في أسرتها وإنه مسؤول عنها. وبيروح بعد كده عشان ينام تحت لوحة فنية الغابة من الغابات، وبيسمع لأصوات الطبيعة وهو بيحلم بعيلته المكونة من أبوه وأمه وأخوه الصغير جاريت، وكانوا في خيمة في غابة نبراسكا، وكان بيلعب مع أخوه الصغير اللي بمجرد ما غاب عن عينيه للحظة بيختفي. ولما بيدور عليه في كل مكان مش بيقدر يلاقيه، وبيشوف عربية بتتحرك وبتمشي بعيد وكان أخوه جواها، وبيحاول مايك إنه ينقذ أخوه لكن بيفشل في إنه يوقف العربية اللي كانت بتبعد. بعد كده مايك بيروح لمقابلة عمته جين والمحامي الخاص بيها، وكانت بتحاول إنها تاخد منه آبي عشان تكون تحت وصايتها وبالتالي تتمكن من الحصول على مساعدة الحكومة في تربية البنت. وبتقول المسؤولة الحكومية إن مايك يقدر يحتفظ بأخته، وده لأنها بتحبه ومتعلقة بيه، وإن الصور اللي بترسمها كمان بتكشف علاقتها بأخوها اللي المسؤولة بتكلمه بعد كده وبتقوله إنه محتاج لوظيفة لو بيفكر في الاحتفاظ بأخته. وهنا بنشوف إن مايك ما كانش قدامه أي اختيار غير إنه يوافق على الوظيفة الوحيدة اللي تم عرضها عليه في مطعم فريدي، وبيطلب من ماكس إنها ترعى أخته أثناء عمله. وبيركب عربيته في طريقه لمكان عمله الجديد في مطعم البيتزا، وهناك بيشوف الشرايط القديمة اللي بيكتشف منها إن المطعم كان مشهور جدا وبيجذب العائلات خصوصا اللي كان عندها أطفال. وبيتفاجئ مايك لما بيشوف روبوت صغير لولد كان موجود في الدولاب، وبعدها بيكتشف وجود بعض الروبوتات الغريبة في المكان. وبعد شوية بيحس بالتعب وبينام، وبيحلم مرة تانية بنفس اللحظة المأساوية اللي أخوه اتخطف فيها، لكن بيشوف المرة دي عدد من الأطفال وكانوا لابسين أقنعة، وبيحاول مايك يعرف هما مين، لكن بنشوف إن الأطفال بيهربوا. وفي اللحظة دي بيصحى مايك وبيرجع لبيته. بعد كده بنشوف إن جين بتتقابل مع ماكس وجيف اللي بنعرف إنه أخوها، وبتقول لها إنها تدفع لها أي مبلغ مقابل إنها تلاقي أي دليل في شقة مايك تقدر إنها تستخدمه ضده في المحكمة عشان تسحب منه الوصاية. لكن ماكس بتقول لها إن مايك ما عندوش أي حاجة عشان يخبيها غير إنه بينام كتير أكتر من اللازم. وهنا جيف وجين بيفكروا في خطة عشان يتم طرد مايك من وظيفته الجديدة في مطعم البيتزا وبالتالي يفشل في الاحتفاظ بأخته. بعد كده بنعرف إن مايك أخد بوستر لغابة نبراسكا وبيعلقه في مكان شغله وهو بيتفرج على الفيديوهات القديمة، وبينام عشان يحلم مرة تانية بنفس الحلم، وبيشوف نفس الأطفال الغريبة اللي لما بيحاولوا الهروب بيقدر إنه يمسك واحد منهم وبيسألهم هما مين وليه بيهربوا. لكن الطفل الصغير بيتمكن من إصابة مايك في دراعه بخطاف لقرصان كان ماسكه في إيده، وكان بيصرخ والدم بينزف من عينه. وبعدها مايك بيصحى لما بيسمع صوت شخص على الباب، ولما بيروح عشان يفتح
بيشوف فانيسا اللي بنعرف إنها شرطية وإن مكان عملها قريب من مطعم فريدي، وبتدخل وبتقوله إنها تعرف المكان وإنها دخلته لما كانت طفلة وكان المكان المفضل على الإطلاق بالنسبة لها. بعد كده بتكتشف إن مايك كان فيه خدش في دراعه وبتساعده في علاج جرحه، وبتقوله إن سبب قفل المكان هو اختفاء مجموعة من الأطفال في فترة التمانينات. بعد كده بتاخد مايك للمكان اللي كانوا بيقدموا فيه العروض، وبتقوم بتشغيل الطاقة عشان نشوف إن الروبوتات الغريبة بتتحرك وبتدب فيها الحياة، وبتعرفوا على الدب فريدي والفرخة شيكا والأرنب الأرجواني بوني وفوكسي الثعلب القرصان والسيد كاب كيك، واللي كان عبارة عن روبوت صغير على شكل كاب كيك. وبنشوف إن الروبوتات بتغني وترقص لحد ما بيقطع التيار الكهربي، وبعدها بيمشوا سوا من المكان. تاني يوم بتروح ماكس وجيف مع 2 من أصحابهم للمطعم القديم اللي بيقوموا بسرقته وتكسيره، وبيتسبب ده في فوضى من الصعب علاجها. وبتصحى الروبوتات وبتتحرك على المسرح، وبنشوف واحد من الأشرار وكان واقف قدام شيكا اللي بيرميه بعد كده بسيد كاب كيك عشان يعضه في وشه. وفي نفس الوقت بيروح بوني وبيهاجم الشرير التاني صديق جيف وبيضرب راسه في الباب أكتر من مرة، وبعدها جيف نفسه بيضطر لمواجهة فوكسي والسيد كاب كيك. أما ماكس فبتشوف طفل كان بيجري في مطعم البيتزا وبتروح عشان تجري وراه، وبتدخل لغرفة من الغرف وبتشوف فريدي وبتسمع صوت الطفل بيخرج من جواه، وبتقرب منه عشان تتأكد. وهنا فريدي بيفتح بقه عشان يعض ماكس وبيقسمها لنصين. بعد كده بنشوف فانيسا اللي بتروح لمايك في بيته وبتشوف أخته آبي، وبتقول لمايك إن كان في محاولة سرقة المطعم البيتزا وإنه كمان نسي يقفل الأبواب، وإنها اكتشفت استخدامه للحبوب المنومة عشان ينام واللي كانت في المطعم، وبتسأله عن سبب استخدامها. وبيقول لها مايك إن مشاعره مضطربة وإنه بيحس بالحزن لأنه كان مسؤول عن خطف أخوه الصغير، وإن أبوه وأمه ماتوا بعد كده بوقت قصير. وبيقول لها كمان إنه كان بيحاول دايما إنه يحلم باللحظة اللي كان بيتم فيها اختطاف أخوه على أمل إنه يفتكر أي شيء يساعده في الوصول للشخص اللي خطفه. وبيقول لها إن ده بيحصل لما بينام وهو بيبص لصورة الغابة وبيسمع لأصوات الطبيعة، وإن أحلامه كمان أصبحت أكتر واقعية لما نام في مطعم البيتزا. بعد كده بنعرف إن مايك كان مضطر إنه ياخد أخته المطعم البيتزا بعد اختفاء ماكس، واللي ما كانش يعرف طبعا سبب اختفائها، وبيحاول إنه يجهز مكان صغير ومناسب عشان أخته تنام فيه، وبيروح بعدها عشان ينظف الفوضى اللي تسببت فيها عصابة الأشرار اللي كانت بتحاول تورطه. وبيخاف مرة تانية لما بيشوف الروبوت الصغير، وعلى الرغم من كده بيروح عشان ينام. وبنشوف إن أخته بتصحى من نومها قبل ما هو يصحى، وبتبدأ في استكشاف المطعم في الوقت اللي كان فيه مايك بيحلم وبيتكلم مع واحد من الأطفال وبيسأله إذا كان تم خطفهم في فترة التمانينات، وبيرد الولد عشان يقوله أيوة. بعد كده بيسأله عن الشخص اللي خطفه، وبنشوف إن الولد كان بيرسم أرنب على الأرض. وبعدها مايك بيصحى لما بيسمع صرخة أخته وبيجري بسرعة عشان يشوف إن كان حواليها كل الروبوتات لكن من غير ما يأذوها، وكانت بتلعب معاهم. وبعدها بتقول لمايك عن أسمائهم، لكن مايك بيفكر إن في شخص بيسخر منه وإنه كمان بيتحكم في الروبوتات اللي بعد كده بتحضن أخته اللي بترسم لهم بعض الصور وبتودعهم بعد كده. وبياخدها مايك للبيت وبيوصلها لأوضتها، وهناك بيشوف رسومات تشبه الرسومات اللي شافها في أحلامه، وبتقول له أخته إن في أرواح أطفال جوه الروبوتات وإن الأرواح هي اللي بتحركها. بعد كده مايك بيشوف واحدة من رسوماتها واللي كانت بتصور فيها لحظة اختطاف جاريت، وبيسألها مايك إزاي رسمتها على الرغم من إنها ما كانتش موجودة، وبتقوله إن في ولد أشقر هو اللي قالها. وبيعرف مايك إنه نفس الولد اللي بيشوفه في أحلامه. بعد كده بيرجعوا هما الاتنين لمطعم البيتزا، وبتوصل فانيسا اللي بتعرف بعد كده إن الروبوتات بتتحرك وبتلعب معاهم هي والبنت. وبعدها مايك بيقدر إنه يلاقي فرصة عشان يتكلم فيها مع فينيسا اللي بيكتشف إنها متضايقة وغضبانة لأنه أخد أخته معاه لمكان شغله، وبتسأله ليه عمل كده. وهنا مايك بيقول لها إن الروبوتات تعرف حاجة عن حادثة خطف أخوه. وبنشوف هنا إن فانيسا بتطلب من مايك إنه يبطل يدور عن الشخص اللي خطف أخوه، وإنه كمان يبعد أخته تماما عن المطعم، ولأن مايك كان عنده الرغبة في الاحتفاظ بوظيفته، وإنه يعرف كمان اللي حصل لجاريت لكن من غير ما يعرض أخته الصغيرة للخطر.
بيقرر إنه يتصل بجين وبيطلب منها إنها تخلي بالها من أخته في الوقت اللي هيروح فيه هو لشغله. وبنشوف إن أبي ما كانتش حابة الفكرة، لكن مايك بيروح للمطعم وبيحلم وبيشوف نفس الأطفال الغريبة، وبيتكلم مع الولد الأشقر اللي بيقوله إنهم نفس الأطفال اللي تم اختطافهم زي ما حصل مع جاريت، وإنهم دلوقتي أشباح وعايشين جوه الروبوتات. وبيقوله كمان إنهم يقدروا يخلوه يحلم بأحلام سعيدة ويشوف أبوه وأمه وأخوه الصغير وكأنهم لسه عايشين، وإن ده هيكون في مقابل حاجة واحدة، وهي إنهم يلعبوا مع أخته الصغيرة للأبد. وبيوافق مايك في البداية، لكن بعد كده بيغير رأيه وبيغضب منه الأطفال وبيقرروا إنهم يهاجموه في حلمه. ولما بيصحى مايك بيكتشف إنه كان مربوط في كرسي وبيتعرض للهجوم من نفس الشيء اللي شفناه قبل كده، وكان يشبه الدب فريدي. لكن مايك بيقدر إنه يحرر نفسه وبيشوف جثث ماكس وأصحابها، وبعدها بيحاول إنه يهرب، لكن فوكسي بينط فوق عشان يمنعه. وبعد كده بنكتشف إن فريدي بيروح لشقة مايك وبيتخلص من جين، وبيطلب من آبي إنها تروح معاه لمطعم البيتزا عشان تلعب معاهم. وبنشوف إن البنت بتوافق، ولما بيركبوا العربية اللي هتوصلهم للمكان بنشوف إن السواق كان خايف جدا. وفي الوقت نفسه بيتمكن مايك من الهرب بمساعدة فانيسا اللي ظهرت فجأة، وبتقوله إن كان في شخص اسمه ويليام أفون وكان صاحب المكان واللي كان مخصص لبيع البيتزا وترفيه الأطفال، وإنه في وقت من الأوقات قرر إنه يلبس بدلة الأرنب الصفراء عشان يخطف الأطفال ويقتلهم زي أخوه جاريت. ولما ابتدت الشرطة في البحث عنه قرر إنه يخبي بعض الأطفال جوه أجسام الروبوتات. ولما عرف ويليام إن أرواح الأطفال استولت على الروبوتات ابتدى يكلمهم على إنهم في الأصل أولاده، وكان بيكذب طبعا لأنه كان خايف من انتقامهم. وبتقوله كمان إن كان عندهم رغبة في إن آبي تكون واحدة منهم. وهنا مايك بيقلق على أخته وبيطلب من فانيسا إنها تساعده في إنقاذها. وبنشوف هنا إن فانيسا بتعترف بإن ويليام أبوها وبتعتذر لمايك لأنها مش هتقدر تساعده، لكن بنشوف إنها بتقوله على طريقة لدخول المكان من غير ما حد يشوفه، وبتديله صاعق كهربي عشان يستخدمه ضد الروبوتات ويقدر يعطلهم لبعض الوقت. وفعلا مايك بيدخل للمكان وبيلاحظ إن شيكا كان بياخد أخته الغرفة من الغرف وبيستخدم جهاز الصاعق الكهربي عشان يتخلص من فريدي وبوني. وبيروح ورا شيكا وبيلاحظ إن هو ومستر كاب كيك كانوا بيحاولوا يدخلوا أخته الصغيرة جوه واحد من الروبوتات، وبينجح مايك في إنه يوقفهم عشان ينقذ أخته قبل ما يأذوها. بعد كده بيظهر الأرنب الأصفر اللي بدأ يهاجم مايك في الوقت اللي بيروح فيه فوكسي عشان يطارد أخته، اللي لما بتتعرض حياتها للخطر بتظهر فانيسا اللي بتقدر إنها تصدم فوكسي بجهاز الصعق الكهربي. وبتضطر بعد كده لمواجهة زعيمهم، واللي بيعقد الموضوع هنا إن أبوها كان زعيمهم، وبتطلب منه إنه يرجع عن كل أفعاله الشريرة. وبنشوف إن الأب بيخلع القناع وبيكشف عن وشه، وبنكتشف هنا إنه مسؤول مكتب التوظيف وإنه قام بتغيير اسمه من ويليام أفون بعد ما تم قفل المطعم. وبتحاول فانيسا مرة تانية إنها تتوسل لأبوها عشان يبطل شر، لكن ويليام الشرير بيقرر يكمل وبيقرب من بنته بكل هدوء وبعدها بيطعنها. أما مايك فبيطلب من آبي إنها تحاول مساعدة الروبوتات عشان يفتكروا شخصية ويليام الحقيقية. وهنا أخته بترسم صورة وكان ويليام بيظهر فيها وكان متنكر في شخصية الأرنب الأصفر وبيقتل كل الأطفال جوه الروبوتات. وفعلا الروبوتات بتكتشف حقيقة ويليام وإنه هو اللي قتلهم بعد ما خطفهم وإنه كمان مش أبوهم. وهنا بنشوف إن الروبوتات بتهاجمه وكانوا بيحاولوا إنهم يقتلوه. وفي نهاية المعركة بيتعرض ويليام لإصابات خطيرة وبينكسر زرار التحريك في جسم الروبوت، وبيتألم ويليام بشكل كبير وبينزف وكان بيصرخ في وش مايك وبيقوله إنه هيرجع مرة تانية. وبعدها الروبوتات بياخدوه معاهم. بعد كده مايك وآبي بيساعدوا فانيسا على الخروج من المطعم، وبنعرف إن مايك وأخته بيكملوا في حياتهم وبيعيشوا في سعادة، وبيروحوا كمان لزيارة فانيسا في المستشفى واللي كانت في غيبوبة. ولما بيرجعوا البيت بتتكلم آبي مع أخوها وبتقوله إن الأطفال الأشباح لوحدهم، وبتسأله إذا كان ممكن يزوروهم في يوم من الأيام، وبنشوف إنه بيوافق. وفي الوقت نفسه بنكتشف إن ويليام كان لسه عايش جوه بدلة الأرنب. وهنا بينتهي الفيلم. كان معاكم الملخصات محمد إبراهيم، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش الاشتراك في القناة. سلام.